السلام عليكم متتبعين قناة أم يوسف المغربية، نتمنى إن شاء الله هذا الفيديو لقاكم بخير وعلى خير. ما تنساوناش من ال partage و les likes، واللي ما مابونيش معنا يتابونا معنا، ونتمنى يعجبكم الفيديو. الى عجبكم بطبيعة الحال بارطاجيوه وديروا like و commentaire زوين. ان شاء الله بغيت نشارك معكم حريشات في المقله، حريشات صغار. نبداو بسم الله على بركة الله والصلاة والسلام على رسول الله. نبداو بالمقادير. عندي هنا نص كيلو ديال الحرشه، كيبقى كل واحد على حساب شحال بغا. المهم انا غندير نص كيلو ديال الحرشه، وانتم بغيتو تزيدوا بغيتو تنقصوا، داكشي كيبقى على حساب الافراد وعلى حساب. واحد ال sachet ديال السكر vanillé، sachet ديال الخماره، نص كاس ديال الزيت. اللي كيبغي زيت الزيتون يديرها، اللي بغى يدير زيت نباتيه يديرها. هنا جوج معالقات ديال السكر ما عامرينش، على حساب السكر تا هو كيبقى على حساب الذوق. وهنايا شوية ديال الملحة، يبقى نص معلقه صغيرة. هنا شي معلقه صغيرة ديال الخميره ديال الخبز. نبداو على بركة الله. غادي نكب هاد الزيت، نبسبس به هاد سميتها، نكسكسوها به، وعاد ديك الساعة غادي نبداو ان شاء الله. بسم الله. غادي نكسكسها بهاد الزيت كامل. هاد السميده غندخلو فيها هاد الزيت. اللي بغى الزبدة يدير الزبدة، حتى الزبدة كتجي مزيانه. وغادي ناخذ شوية من هذا، غندير نخليه هنايا، غنبغيوه نقرصو به الحريشات. بعد ما كسكسنا هذيك السميده دخل فيها كلشي داك الزيت، غادي ندخل هاد الشيء اللي بقى ليا، الخميره والفاني. والسكر سنيده او السكر حبيبات، والخميره والملح. بغيتو ديروا فيها الماء، بغيتو ديروا الحليب. نتمنى يعجبوكم وتجربوهم. وبطبيعة الحال الا عجباتكم المحتوى اللي كندير غادي تبارطاجيو مع احبابكم وصحابكم. ما كنعجنوش، راه غير كنجمعو بحال هكا وصافي. انا قدني هذا كاس وغنزيد واحد شوية، باقي خاصها شوية، غنزيد شوية. انا زدت شوية ديال هذا، هي اللي بغى يدير بالحليب راه كيدار الحليب، انا غير بغيت نسهلها نديرو غير الماء، الا ما كانش الحليب نوجدوها غير بالماء. ماشي ضروري تيكون الحليب عاد نديرو ناكلو الحرشه، وحنا ها الحرشه موجودة. غادي نخليها ترتاح واحد شوية، شي كاع 5 دقائق كاع ولا ما كاملاش، نخليها ترتاح واحد شوي. ها نتوما شوفوا بحال هكا بارك عليها، بحال هزت ليا داك الكاس، قول كاس العنبه عامر وشي ربع ديالو، حيت كاينه السميده اللي كتشرب وكاينه السميده اللي ما كتشربش. نخليها ترتاح واحد شوي كاع، ماشي حتى 5 دقائق كاملة كاع، غير بين ما تحطي المقله وتشعلي عليها وداكشي صافي، وبديت ديري تقرصيها وتحطي. نتمنى يعجبكم ان شاء الله الفيديو، ما تنساوناش من ال partage وشي commentaire زوين، ودعمونا. الا ما دعمتوناش نتوما راه ما كاين حتى حاجة، راه ما كاين لا قناة لا والو، لما كنتوش نتوما قناتنا وقناتكم. وكنشكركم بزاف، كنشكر اللي مابونين معايا، كنشكر اللي يلا غيتابوناو معايا. ما تنساش ال like، راك نسيتو ال like، نسيتو ال like، دعمونا بال like راه هو اللي كيزيد يدفع بالقناة. كنشكر كاع اللي كيدعم قناة أم يوسف المغربية، كنشكرو من كل قلبي. نبداو بسم الله على بركة الله. انا درت المقله تسخن. المهم كيبقى نتوما العبار اللي بغيتو على حساب نتوما والقياس اللي بغيتو. بعد ما سخنات المقله، لا عندكم هاد ال moule، ما عندكمش هاد ال moule راه نتوما كتديروا عينكم ميزانكم وتحطوها. نزيد واحدة اخرى. كتجمعوها كدوزوها في السميده وكتحطيها في هذا ال moule. انا راه درت هذه جات صغيرة شوية. تاخذوها بحال هكا ودوزيها في السميده. ها هي السميده، ديك السميده اللي نقصنا من السميده اللي نقصناها من داك اللي كنا كسكسناها. نعاودو تاني نديروه هنا، نعاودو حيده اخرى معاكم. نتمنى تفهموا الطريقة بالنسبة للمبتدئات. صافي ونبقاو كذلك تاني نحطوها في الجهة الاخرى. انا غادي نشوف هاد الاخرين نشوفهم واش تحمروا. غنزيد وحده اخرى تاني حدايا. نزيد هذه. شوف هذه واش طابت. نتمنى تجربوا هاد الوصفة. نزيد هذه وغنبقى تنكمل هادشي اللي عندي كامل على قياس المقله، وتنكمل هادشي كله. واللي بغى يعمرهم بشي حاجة يعمرهم، اللي بغى يديرهم مالحين، اللي بغى يديرهم بالزيتون، اللي بغى يديرهم بالزعتر. دابا نشاركهم معاكم ان شاء الله. نزيدو هذه. نزيدو تاني حاجة اخرى. انا عندي المقله كبيرة، ولا عنده صغيرة راه غادي وقت اللي تعمر المقله يحبس تيزيد اخرين. ما تنساوناش من الدعم ديالكم وشكرا لكم. ها انتم البنات الحريشات كي جاو. اللي بغى يديرهم يدير فيهم وسط منهم الفرماج، كل واحد باش غادي ياكلهم. بغيتو ديروا فيهم شوية العسل. ونتمنى ان شاء الله يعجبوكم، وما تنساوناش من ال partage و les likes بطبيعة الحال الى عجبكم الفيديو. شكرا لكم. الى فيديو اخر ان شاء الله.